وما أعظم فرحة أبي الحسين فيه، وما أسمى حنو الأب بكل معانيه، وما أسعد أميرنا ببر أمه وأبيه، وما أفرحه برضاهما بعد باريه، وما أعلى كلمة الأردن اليوم وأجلاها، وما أوضحها على جبين الحسين وأحلاها، وما أجلها في بيوت الأردنيين وأسماها، وما أشرفها في قلوب الهاشميين وأغلاها. فهنيئا لأبي الحسين بولي عهده ونور عينه ونتاج تربيته، وهنيئا لأم الحسين بمن أرادته سندا لأبيه ووطنه وأمته، وهنيئا للأردن العظيم بابنه البار، وريث الأخلاق والشيم عن أسلافه الأطهار، طيب المعشر وجابر الخواطر، شأن أبيه وذويه وأجداده الأكابر. ومبارك زواجه بكريمة الأصل وحسيبة الأهل، محبوبة أبيها وغالية أمها، رجوة اللطف والود ووجه الخير والسعد، من اختارها الحسين رفيقة لدربه ومؤنسة لقلبه. وأستأذنكم سيدي جلالة الملك للبدء بمراسم عقد القران الميمون. سعادة الشيخ من فضلك تطلع على سمو الأمير حسين وتخاطبه قائلا: زوجتك ابنتي رجوة على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى المهر المسمى بيننا. سيدي سمو الأمير، لو خاطبت سعادة الشيخ قائلا: وأنا قبلت الزواج منها لنفسي على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى المهر المسمى بيننا. مبارك سيدي. الله يكرمك. بسم الله والسلام. الله يسلمك. بسم الله.
قلبكم سيدي. أيوة هنا. يسلم عليك سيدي. الله يحفظك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير بكرامة سورة الفاتحة. بإمكانكم سيدي تبدلوا الخواتم.